تليفون صاحبي، قال لي والله بيتك هيك هيك بيعوضك الله. لك شو في؟ قال لي والله البيت احترق. من 2014 لحد يعني من لما احترق البيت عبيت بيتي كامل. يعني هلا العام حسبتها اذا بدي بلش من هلا بدي اشتري واشتري، العام بدي اشتري كثير. ما هذا الشيء اللي زعجني. اجى لهون اطمن على الاولاد ودق علي وكذا هيك، قال لي شو بدك، اهلا وسهلا فيك. Yani yardım etmemizin sebebi Suriye'den mağdur olmuş, savaştan gelmişler. El birliğiyle mahallede yardımcı olmaya çalıştık. عمروا الحيطان، رفعوهم، حطوا ابواب جداد، شبابيك جداد. يعني لو بتشوفي قبل تشوفي هلا ما بتصدقي. جماعة الأتراك يعني ما بيتركوا، مو بس أنا، السوريين بشكل عام ما بينتركوا بالشارع، والزلمة ما قصر، وهذا يعني صارت مكانته بقلبي كبيرة يعني مثل هالإنسان.